السلام خياتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. قبل ما نبداو هذا الفيديو ما تنساوش تصلوا على حبيبنا المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. شوفوا خياتي، اليوم جبت لكم واحد الموديل للمبتدئين اللي حابة ديروا كمشروع، ما عليها تتبع غير الفيديو للاخر. جبت لكم طريقه جد جد سهلة، صافي هكذا اللي حابة ديروا كمشروع ما عليها تتبع الفيديو للاخر. تشوفوا الطريقة تاعو كيفاش درناه بطريقة كما قلت لكم جد سهلة. شوفوا خياتي، هذا للمبتدئين، هذا اللي حابة تسترزق. جبت لكم هذا الموديل، تبداو به ومن بعد، كما يقولوا الواحد كي تمشي يديك وديري شوية دراهم تبدلي les modèles وتزيدي شوية في السومه. شوفوا خياتي، انا هادو العقاش، شريتهم الفراك الوحدة. شوفوا خياتي، كيما قلت لكم اللي حابة ديرو كمشروع تشري quantité كبيرة باش هكذاك تسقام لها moins cher. واللي انا هذا الموديل راح نوري لكم بك الموديل، صافي انا شريتهم بال détail. وال serre-tête هذا شريته 6000. شتو خياتي، هذا ال serre-tête شوية عريض par rapport اللي كنت نشريهم من قبل. ونسحقوا اللصقه تاع B 7000 ونسحقوا الخيط هذا تاع الكريستال، les strass عفوا. كما قلت لكم حبيباتي، اللي حابة ديروا كمشروع ما عليها غير تشري بكمية كبيرة وتشري عند les grossistes هكذا، ولا تروح تشري اللي يبيعوا في مواقع التواصل الاجتماعي. كاينين بزاف les sites هكذا يبيعوا بسومه رخيصة ويبيعوا quantité كبيرة. كما قلت لكم اللي حابة ديروا كمشروع. اول حاجة حبيباتي واش نديرو، نحكموا ال serre-tête تاعنا، نديرو المنتصف، نحكموا اللصقه B 7000، نديرو على ال serre-tête تاعنا، نديرو كمية في ال serre-tête، نخليوها شوية تنشف باش يشدونا هذوك الخرزات. ماشي نديرو بك اللصقه ونديروها تمتم هكذاك يزلقونا، نخليو لها هكذا نقولوا 5 ثواني ولا تنشف شوية اللصقه هكا ونلصقو هذوك الخرزات. شفتوا الطريقة جد سهلة، لصقو هذه قدام هذه على خاطرش هادو الخرزات راهم جايين في ال carré. même انتي ولا حبيتي ديري نوع واحد اخر من الخرزات بهذه الطريقة تقدري تشري، كاين مدورين، كاين ovale، كاين هكذا carré، وكل واحد و كاين اشكال وانواع. انا وريت لك بهذا الشكل، وهما اللون تاعهم راهم جايين في الغوج. شوفوا خياتي، كي تخدموا باللصقه تاع B 7000، كيما عودتكم دائما كي تخدموا بها غلقوا لها ال bouchon تاعها باش هكذاك تقدروا ديروا بها شحال من حاجة، ماشي تنشف لكم. على خاطرش انا صرات لي déjà من قبل كي كنت بديت الخدمة، كي كنت نخدم بها نخليها محلولة، نقول بلي راني نخدم شغل بلا ما نغلقوا الاخر، حتى لقيتها مازال فيها وهي نشفت لي، صافي هكذاك ما خدمتش بها بزاف. صافي تقول بلي ما ديروش كيما درت انا مع الاول. شوفوا خياتي، كما قلت لكم كي تخدموا باللصقه غلقوها باش هكذاك تقدروا تخدموا بها بزاف. شوفوا خياتي، بعد ما درنا المنتصف تاعنا نحطوا العقاش. شوفوا خياتي، كيما درنا الجهة منا نديروا جهة منا بنفس الحساب، مش ما تجيناش الجهة منا عريضة وجهه منا تكون شوية. شوفوا خياتي، تحبوا تكملوا في ال serre-tête بالخرزات هادوما، تكملوا كامل ال serre-tête ديروا كملوه، ولا حبيتوا ديروا الطريقة تاعي كيما راح نديروا نحكموا لهذا الكريستال، les strass عفوا، نقيسوا شحال قعدنا ونقطعوه. راح نديرو deux lignes. شوفوا خياتي، اللي عندها هذا les strass يكون عريض ديري ligne واحد، ديري خط واحد، هذاك اللي كيكون عندك، les strass هذاك العريض. وانا كي عندي هدايا الرقيق راح ندير deux lignes كيما راهو موضح في الصورة، نقيس نفس المسافة ونقطع اللي راح ندير من ونلصق منه. شوفوا خياتي، كيما راني وريت لكم انا راني درت بهذاك ال pince قطعت به، واللي ما عندوش تقدري تقطعيه normal بيديك. تحكمي اللصقه تاع B7000، ديري كيما في les côtés كيما قلت لك، وتخليه ينشف شوية باش تلصقي les strass تاعك. دوك انا نلصق هذه الجهة ومن بعد نزيد ندير الجهة الثانية. حبيباتي، ما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو مع صحابكم وحبابكم باش هكذاك تعم الفائده، باش يلحق هكذاك اكبر عدد ممكن، باش هكذا اللي حابة تسترزق يلحق لها الفيديو هدايا. شتو خياتي، راني كل ما راني نخدم راني نغلق ال bouchon باش هكذاك نلقاها الخطرة الجاية. نخليها تنشف شوية، بعد نلصق les strass تاوعي بهذه الطريقة. شوفوا خياتي، راني نوري لكم كلش، راني نوري لكم بالتدقيق، راني ما نحيت حتى حاجة باش هكذاك تشوفوا كيفاش خدمتو، كيفاش يخرج مع الاخر، باش هكذاك اي وحده حابة تتعلم تشوف كيفاش راني نخدم. ادعوا لي بك حبيباتي دعوه الخير، هذا ما كان. دوك انا نكمل الجهة هادية ونزيد الجهة deuxième ونخليها تنشف. شوفوا خياتي، خلوا لها بك وقتها باش تنشف، باش هكذاك يشدوا لك هادوك الخرزات يشدوا bien. وراح نوري لكم طريقه واحدة اخرى باش هكذاك باش تضمنوا الخدمة تاعكم ما تطيحش. شتو خياتي كيفاش خرج ما شاء الله، بحاجات بسيطة نديرو حاجة ما شاء الله. شوفوا هكذا المبتدئين تبداي تخدمي هكذايا تبيعيهم تربحي فيهم بالعقل بالعقل، ومن بعد تزيدي les modèles لواحد اخرين. راني حطيت شحال من موديل في قناتي، ما عليكم غير تشوفوا كي تتعلموا bien كيفاش تخدموا، ومن بعد تشوفوا الفيديوهات الاخرين. واللي حابة تزيد تشوف les modèles واحد اخرين ما عليها غير تدخل قناتي الاولى عالم الورود ام انيس، كاين بزاف les modèles فيها. مرحبا بكم في قناتي الاولى. شوفوا خياتي، بعد ما نكملوا نخليوها تنشف مليح، لازم نخليوه ينشف مليح باش نقدروا نخيطوا. انا راني حنوري لكم باك على خاطر شي مازال ما نشفتش. شتو هادو الخرزات فيهم تقابي، نحكموا هذاك الخيط transparent ولا يسموه خيط الشمع، هذاك اللي يجي كيما الخيط تاع خياطة mais يجي شفاف. نديروه في البرا، راكو تشوفوا هذوك التقابي اللي في الخرزات، نجوزو كامل، نجوزو الخيط بالبرا على هذوك كاع يتيك التقابي باش هكذاك نضمنوا الخدمة تاعنا تشد. شوفوا خياتي، بعد ما تخليها تنشف مليح باش ديريه هذه الطريقة. راني قلت لك حبيباتي ماشي ومن بعد تكتبوا لي في التعليقات قولي كي جيت راح ندير هكذاك طاروا لي الخرزات. خليها تنشف مليح، كي ينشف مليح السيختات باش ديريه هذه الطريقة، تجوزي كامل على الخرزات هذوك في هذوك تقابيك شغل راكي تخيطي، كاع تعرفوا تخيطوا، جوزوا كامل عليهم هكذاك في هذوك تقابي باش هكذاك تضمني الخدمة تاعك تكون مليحة، même كي تبيعيها même اللي يشريها عليك ما كيما يقولوا ما يتنحالوش تمتم ويشد له وقت كبير. حبيباتي، ولا عجبكم la vidéo تاع اليوم ما تنساوش ديروا لي j'aime و abonnez وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد، وما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو مع صحابكم وحبابكم هكذاك باش تعم الفائدة، باش يلحق هكذاك اكبر عدد ممكن ان شاء الله. نخليكم في رعاية الله وحده، مع الف سلامه حبيبات قلبي، bye.